مش المعاهدة في مجملها، المعاهدة في مجملها أن يكون هناك سلام بين مصر وإسرائيل، وألا يكون هناك اعتداء متبادل على الأراضي واحترام السيادة إلى آخره، وتبادل التمثيل الدبلوماسي والقيام بتطبيع العلاقات. تطبيع العلاقات مصر أفشلته، ولم يعد في العلاقات إلا وجود سفير وعلم، وغالبا ما تحصل مشاكل. فكمية السنوات التي لم يكن هناك سفير لمصر في إسرائيل، أو كان هناك سفير لإسرائيل في مصر ولكنه غير قادر على أداء عمله، فيجي في ضيارة الصباح ويغادر في ضيارة المساء مرة كل 3 شهور تأكيدا لأن هناك سفير إسرائيلي في مصر. هو ده الوضع. أما عن التطبيع والتبادل الثقافي والرياضي والتعليم والبتاع، فأنا أتحدى أي حد إنه حد قال أن الشعب المصري وافق على التطبيع. الشعب المصري لم يوافق على التطبيع لسبب جوهري، وهو إنه ما كانتش في ذهن مصر ولا في ذهن محمد أنور السادات رحمه الله أن يكون السلام مع مصر سلاما منفصلا وتستطيع إسرائيل أن تفتك بما تبقى من الأراضي الفلسطينية وتنشئ المستوطنات وكده. وعليه فكل يوم يحصل فيه بناء مستوطنات جديدة، أو تتوقف مفاوضات السلام، أو يتم القبض على فلسطينيين جدد، أو يتم الاعتداء على حرمة المسجد الأقصى، أو يبعد أمل إقامة دولة فلسطينية. كل ده بيضع حواجز نفسية إضافية أمام الشعب المصري للقيام بتطبيع مع إسرائيل. لو إن إسرائيل كانت جادة في إيجاد حل عادل ومنصف في المسألة الفلسطينية، كنا قبلنا بإسرائيل دولة في المنطقة وقامت الدولة الفلسطينية وبدأ السلام يقوم. أما والأمر كذلك فلن يكون هناك تطبيع. فيما يتعلق بالإجراءات في سيناء وعلاقتها بمعاهدة السلام، بس ملاحظة بسيطة، يعني هو في أسماء مقولة زمان إنه المعاهدة الإسرائيلية المصرية هي معاهدة وقف إطلاق نار. يعني المفهوم اللي يعني ما فيش أي تطبيع ثقافي، ما فيش تطبيع تجاري، ما فيش الأمور دي، فهي معاهدة وقف إطلاق نار. هدنة ممتدة المفعول. ما هي البنود اللي يجب تعديلها أو تصحيحها، تعديلها أو التفاوض عليها، إعادة التفاوض عليها في معاهدة السلام؟ هو أوضاع القوات المصرية في سيناء هو ده الذي يعنيه. أوضاع القوات المصرية في سيناء وأحجامها وأنواع تسليحها. هتلاحظ هنا حضرتك إن نصف سيناء اللي هو خط العريش راس محمد، اللي كان موسى ديان بيقول إنه مش مستعد ينسحب منه تحت أي بند، حتى لو يعني مصر اعترفت بما يعني يفوق خيال إسرائيل. إحنا خدناها وخدناها بالتحكيم لغاية آخر كيلو متر مربع في الطابق. ولكن هناك تحديد للقوات بحيث ان يكون في قوات حرس حدود وقوات شرطه. عددها لا يكفي على الاطلاق لضبط ايقاع الامن. اسرائيل ما زالت تخشى القوات المسلحه المصريه، وتخشى من هجوم مصري من سيناء على النقب ثم اسرائيل. اذا كانت اسرائيل بعد 40 سنه لسه خايفه من القوات المسلحه المصريه، وترى أن لمصر نوايا عدوانية تجاه إسرائيل، يبقى محتاجة إعادة نظر في تفكيرها. كان من النتائج المحققة لغياب قوات مصرية فاعلة قادرة على ضبط الأمن في هذه المنطقة أن انتشرت الأعمال غير القانونية في مرحلة، ثم الأعمال الإجرامية في مرحلة لاحقة. ده الجزء المتعلق بمعاهدة السلام. هناك جزء آخر متعلق بالمسؤولية المصرية تجاه تنمية سيناء، وقد قصرنا في ذلك. لا يشعر المواطن المصري البدوي في سيناء أنه متساوي الحقوق والواجبات وحاصل على الخدمات التي يحصل عليها المواطن المصري في وادي النيل، وهو أمر يجعله أقل ولاء، ويجعله يحل مشاكله بنفسه سواء بشكل قانوني أو يدفعه إلى التصرف بشكل غير قانوني. وفي الحالتين خسارة أمنية للمنطقة كلها ولمصر بصفة خاصة. معلش هنا بيجي السؤال الثاني على سيناء، هل العملية العسكرية اللي حاليا تقودها القوات المسلحة في سيناء هل ممكن تحل الوضع؟ هل الحل الأمني أو العسكري في سيناء ممكن أن يظبط الأمور في كمرحلة أولى فقط؟
وكسر شوكة الإرهاب والجهاديين الواردين من دول العالم. المصريين المتواجدين هناك وقد كفروا بالدولة وكفروها، ويريدوا ويعتبروا أن القوات المسلحة والشرطة وكل حد هو يعني مكانه في النار ويجب أن يحرق وإلى آخره. كمرحلة أولى تتعامل مع الذين يقتلونك بأن تمنعهم من أن يقتلوك. إنما لو انتهيت عند هذه المرحلة طبعا لن تحصل على أي نتائج، وستقوم هذه الجماعات بإعادة تشكيل نفسها مرة أخرى، لأن المنطقة كلها. شوف يا سيدي، مصر في منتصف حزام العنف والإرهاب. أحيانا يعني عايز أقول لحضرتك لو ترجع للجزائر من 20 سنة وتشوف مئات آلاف القتلى، هتشوف النهارده تونس شكلها إيه؟ ليبيا وقد انفكت ومخازن السلاح تصل مصر. جنوب مصر السودان متقطع بالطول وبالعرض. عندك سوريا في 100,000 قتيل، عندك العراق وعلى وشك لا قدر الله الانفصال الى اكثر من دوله، وسوريا على اكثر من دوله. عندك تحت في كينيا الاحداث الداميه اللي بتحصل في كينيا بسبب الصومال والشباب الصومالي وخلافه. فنحن في حزام زلازل ولن نهرب منه، ويجب ان نتعامل معه. هناك قدر في لحظة الحرج، في لحظة المواجهة هناك تعامل أمني، ولكن ما أن تنتهي هذه اللحظة وهي لحظة استثنائية وقصيرة المدى، يجب على طول في وضع سياسات وبرامج تنفيذية تسمح بأن تخلع جذور المشكلة، تحطم جذور المشكلة وتبني بدلا منها بناء سليما يساعد الناس على الاندماج والمشاركة في الحياة السياسية دون استخدام العنف والإرهاب. بعيدا عن نظرية المؤامرة، بما أننا نتكلم عن وضع سيناء على حدود إسرائيل، هناك أيادي شبهة أو شك إنه في أيادي إسرائيلية بتلعب في الوضع في سيناء أو تحرك أطراف معينة في سيناء ضد الدولة؟ يعني هناك باستمرار قضايا تجسس، وكل الدول بتتجسس على بعض. خلاص، حتى الدول الصديقة بتتجسس على بعض، أمريكا بتتجسس على البرازيل وعلى أوروبا. فهناك قضايا تجسس، وهناك تجسس إلكتروني لمعرفة، لأن كل طرف يحاول أن يعرف حقيقة الأوضاع في الطرف الآخر، لو الطرف الآخر حتى لا يفاجأ في يوم من الأيام بموقف غير متحسن. إنما أحيانا نلقي في مصر، ندور على سكيب قربانا إلى فشلنا، إلى إله فشلنا. إسرائيل، لو تشوف إسرائيل ومستوى النمو في إسرائيل ومستوى الأمن في إسرائيل وما يسمى بالربيع العربي وما أدى إليه من حالة من الأمن والرخاء والاطمئنان لإسرائيل، تعرف إن إسرائيل ما هياش مهزومة إلى الحد اللي عليها إنها تفجر الأوضاع في المنطقة. الأوضاع في المنطقة سواء في تونس، في مصر، في سوريا، في اليمن، في العراق، في سياسات صدام حسين، في غزو الكويت، كل الكلام ده إسرائيل مش مسؤول عنه، ولكن إسرائيل مستفيدة به. ولم تكن مسؤولة عنه، ولم تكن هي التي حركته. مش إسرائيل اللي حركت الشعب المصري عشان يطالب بالعيش والحرية والعدالة الاجتماعية. تحديدا في سيناء، نتكلم عن الصراع اللي في سيناء. الضباط الجهادية هي عدو لإسرائيل بقدر ما هي عدو لمصر. كل ما في الأمر أنها الآن لا تقاتل إسرائيل، هي تضرب مراكز النمو المصري في سيناء زي شرم الشيخ ونويبع وطابة وبتاع وكلام الشكل. وإذا قتلت بعض الإسرائيليين السواح فهي تزعم أنها وبهذا تناضل إسرائيل. ولكن أظن أن مرحلة الأولوية عند الجماعات التكفيرية هي ضرب المؤسسة المصرية قبل أن تكون ضرب المؤسسة الإسرائيلية. ثم أن هم لما حاولوا يدخلوا إسرائيل اتحرقوا فورا في الحادث المشؤوم بقتل 16 جندي مصري وهم بيفطروا في رمضان قبل الماضي. عندما سرقوا مدرعة مصرية ودخلوا بها إسرائيل اتحرقوا في ثانية.
هم يعلموا ان هم ما هماش قد اسرائيل، ما هماش قد العنف الاسرائيلي ولا التكنولوجيا الاسرائيلي ولا قدره اسرائيل على حرقهم. فاسهل لهم ان سينا مليانه بالمصريين ومليانه بالمصريين الحكوميين، وهم اهداف سفت، اهداف اسهل يمكن ان هم يعملوا بيها شغل اسهل كتير من ان هم يروحوا للطرف الاخر اللي عامل زي الانفد ومليان شغل. معاك في تسافر دلوقتي بالنسبه دلوقتي لعمليه خطف الجنود اللي تمت على عين مصر، تمام، والبلبله الشديده جدا اللي حصلت على الناس، تقول ان في جماعات ارهابيه اللي خطفتهم ونص تفاوض معاهم بحكم هو كان عضو في جماعه الاخوان المسلمين، وناس ثانيه تقول لا الجيش كان مدبر الحاجه ديت عشان يوضع مرسي بشكل سيء. فانت ايه رؤيه عمليه؟ شوف تكوين سؤالك ده بيعكس حاله الاضطراب التي عاشتها مصر وحاله التفكير التأملي والسبعة جنود، وأنه يريد أن يتفاوض حفاظا على أرواح المخطوفين والخاطفين. وأنا سامع الكلام ده بودني، وبالتأكيد يمكن العودة إليه في الفيديوهات اللي اتقالت وتصريحاته. طبعا يعني إذا كان ده مقبول عند أي حد في الدنيا إنك سوف تتفاوض وترتاع للحفاظ وتساوي بين أرواح المختطفين والخاطفين، ده على طول بيحط قائل هذه العبارة في قائمة اتهام ويجعله يعني ناقص الأهلية فاقد الشرعية، وعبارة رديئة للغاية وقد يعني أثارت استفزازي واستيائي إلى أبعد مدى. رئيس الجمهورية قسم أن يحافظ على سلامة المواطنين وعلى الأرض البلاد، فإذا كان عليه أن يجري حسابات للحفاظ على أرواح الخاطفين اللي هم مجرمين، يعني إذا نحن أمام مشكلة خطيرة. طب حضرتك يا سيدي سفير كانت في حاجة برضه مؤسسة عملها خلت يعني في علامات استفهام كتير قوي وقت سد النهضة. دلوقتي جه لما صارت مشكلة السد الهيقام والنهر قطع عن مصر، وجه أذاع الحوار الوطني على التلفزيون. الرئاسة تقول ده كان خطأ غير مقصود، وناس تانية أقاويل تقول جماعة الإخوان طلعوا على التلفزيون وبيقولوا إن هو كان الرئيس قال عمل زي الحوار الوطني عشان يبين للجانب الإثيوبي إن هو الصدر الحنين ليهم وهو اللي يبقى إيه هم اللي يتفاوضوا معاهم. هو حلم دول النيل، دول حوض النيل في أن تقيم سدود لتوليد الكهرباء والري، حلم موجود من زمان. يبقى ان لان مصر دولة مصب، ولان مصر قوية نسبيا بالنسبة لهذه الدول، فعليهم ان هم ما يكسروش اعداء مصر حتى لا تقوم تجاههم بعمل يؤدي الى احباط مشروعاتهم. التقطوا الفترة اللي مصر فيها ضعيفة ومرتبكة داخليا، وانطلقوا في المشروعات التي كانوا بيجهزوها من سنوات ومع الشركات والدول اللي كانوا بيتعاملوا معها من سنوات. فما يحدث، ما حدث في اثيوبيا وخلافه هو حلم اثيوبي من الاف السنين، كل ما في الامر انهم التقطوا لحظه ضعف وارتباك مصر.